رحت لعند البابا قلت له أنا بدي أعمل طيار، كان هو طيار، فتوقعت إنه يقول لي يلا okay بدعمك وهيك. تفاجأت إنه هو ما كان بده، يعني كان ما بيدعم الفكرة أبداً لعدة أسباب. أول شيء إنه هو مرق بصعوبات ما كان بده يعني أنا أمرق فيها، وكمان كان فيك تقول يعني هيمنة للمجتمع الذكوري بهذاك الوقت على هي المهنة، فهو ما كان بده كأب لبنته، خايف عليها، ما كان بده. كان عبء مادي كتير كبير، بس على المدى البعيد كل هذا العبء اللي حطيته بيرجع لي إن شاء الله. وأنا كنت حبها كتير، يعني كنت مستعدة أعمل أي شيء. الواحد وقت اللي بيكون بده شيء كتير ما بيوقف عند شيء، بيحاول قد ما كان ياخذ أي فرصة، ياخذ دعم، أي شيء معنوي مادي كذا. أنا أهلي كتير كانوا مناح معي ودعموني كتير بهيدا القصة. رحت قلت له طيب أنا بدي أشتغل بأي شيء له علاقة بالطيران، فرحت عملت دورة حجز وقطر واشتغلت بشركة كتير كبيرة أجنبية بسوريا. بعدين صرت بالعمليات الأرضية، اشتغلت معهم كمان. كل ما كنت فوت على مجال كان ما لاقي حالي فيه، يعني أقول بدي كمان بدي كمان. بعدين اشتغلت بالعمليات الجوية بهذا المكتب، بعدين لقيت الفرصة، اجت الفرصة ورحت هون. هو وقت شاف انه عندي كل هالاصرار وهال passion وهي العزيمة فدعمني كثير وما وقف وجهي، بالعكس ما وقف وجه طموحي ابدا، وكان معي خطوة بخطوة.